عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير؟ معكم بدر الدين في فيديو جديد. اليوم غادي نهضر لكم على واحد المنتوج، واحد الهاتف خديته، يعني قلبت عليه بعد من البحوثات، قلبت عليه مزيان، عرفت، شفت ال capacité ديالو، شفت يعني انا محتاج شي تليفون تكون فيه كاميرا ذات جوده عالية في بيكسل. عزلت واحد التليفون اللي سميتو Redmi Note 8. التليفونات ديال Redmi Note 8، الطبقة ديالو ملي كتكون من الزجاج يعني وغير قابل للكسر. وبالنسبة للكاميرا، الكاميرا فيها 48 ميجا بيكسل، يعني كاميرا رائعة جدا. انا كنصور بها في اماكن بعيده، يعني كيصور بجوده هائله. فيه مثلا بالنسبة للعبار ديال ال dimensions ديالو فيه 6.3. بالنسبة لل capacité ديال ال batterie ديالو 4000، يعني 4000 mAh، مكتوب عندي هنايا type ديال 4000. ويعني ال batterie ديالو ما واخا هكاك batterie مزيان، نقولوا حنا متوسط، ماشي زعما شي batterie كيدوم مده طويله، غير هو batterie مزيان normal، يعني كاي تليفون كما كان. شنو اخر؟ هو فيه السيلفي 11 ميجا بيكسل. في الكاميرات اللورانيين هو اللي باش كنصور لكم دابا، فيه 48 ميجا بيكسل. فيه اربع كاميرات، وحده كبيرة وغادا كيصغار. وكما كتشوفوا ها هو، سمحوا لي ما وريتكمش التليفون، هو هذا. يعني فيه اربعة الكاميرات كيف كتشوفوا، الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الفلاش و carte mémoire. فيه كاين ديال 64، كاين ديال 128، كاين ديال 32 جيجا. يعني التليفون زوين هذا الشاومي ديال من الشركة ديال الشاومي. كنصح به الناس انه يشريو التليفون هذا ديال 1900 و 1900 درهم. بالنسبة لي انا ما كندير لا اشهار لا حتى شي شركه، يعني انا ما دايرش شي اشهار شي شركة ديال شاومي، غير هو انا خديت هذا التليفون عن حب. يعني انا عجبني هذا التليفون، déjà كان عندي واحد التليفون، ولكن التليفون هذا مزيان، الكاميرا ديالو زوينه. كنصح هاد الناس اللي باغيين يبداو يديروا اليوتيوب يبداو بهذا التليفون هذا. يعني التليفون زوين، تقدر انك ينفعك بزاف الحوايج، فيه slow motion، فيه البورتري، فيه الكاميرا، فيه السيلفي، فيه كلشي. يعني ما نحتاجش انا نهضر عليه بزاف، تجربوا ان شاء الله، خذوا وانتم غتقولوا لي، تعطيوني الاراء ديالكم. وكنتم تشاركوا في القناة ديالي، يلا ضغطوا like وزر الاشتراك وباش ندير لكم فيديوهات جداد اخرين ان شاء الله. يلا الله يعاونكم.